بتشوف ام مهند شو عم تسوي. صار لي ساعة عم نادي لك ام مهند، لك انبح صوتي، ليك ما عم صوتي، طلع صوتي. لو نشوفها شو عم تساوي يا ام مهند؟ شو عم تساوي؟ كهربا شو عم تساوي؟ اجي ساعدك انا؟ اجي ساعدان اساعدك انا؟ اه؟ كرام، روحي جيبي لي صينية يلا. يلا. بتعرفي شغلة؟ مو هيك الواحد بكبكب الكبة. انا مو مسويها. هيك. الله يرحمها امي ما كانت تساويها هيك. ما كانت تساويها هيك الكبة. شكا تسوي لك؟ منيح اللي سمعتيني والله. صار لي ساعة منادي لك. تعملي حالك طرشانة مو سمعانة. حنام عليك. إذا كبتي مو طيبة لا تاكلها. ايه ما حاكل، مين قال لك حاكل؟ احنا الكبة كبكبناها، ما في ألذ منها، ما في أطيب من الكبة. ما حدا يقول لي كبة، ما في أطيب منها الكبة، خاصة مرتي اللي بتساويها بتطير عقلي. الله الله الله. هلا بس تستوي بنعزمكم ونقول لكم عليها. وكبكبنا الكبة وكبكبناها، ما في ألذ من الكبة، كبكبناها وكبقيناها. شوفوها بعد ما سويناها، شوفوها على صغيرة، هي للبنية ظريفة. هلا بنكبرها شوي للمقلية تطلع أطيب. عرفت شلون؟ هي للبنية. الله يعطيها العافية حبيباتي. وكبكبنا الكبة وكبكبناها، وما في أطيب من الكبة. هاي الخلة ماما، هاي الخلة. إذا بتقدر لك هون على الكل بدي أضربك. أنت شو عم تعمل ماما؟ شو عم تشتغل؟ بشتغل. شو عم تشتغل؟ بشتغل. قيم ايدك، قيم ايدك، ايدك نظيفة، ايدك إيه، نظيفة نظيفة. ايدك نظيفة. لك من 5 ايام غسلته. روح قيم ايدك، شغلتك مو شغلتك هي. هاتي لك كبكب لك وحدة، انا لا بعرف. تكب، لا تكب، انا قلت لك ما تسوي شيء، انا بسوي كل شيء. انا بعرف. لا تخليني كبكب. اعصب عليك. لا لا ما تعصبي. شوفي. ماما قوة الا بالله، دخيلك يا الله، هذا شغلك لانه. شوفوا ها، شوفوا. واحد بسمي بالله وقت يشتغل. بسم الله، كل ساعة وكل دقيقة. شوفوا شوفوا شوفوا. هلا لك شو ها؟ هلا بدها تزبط الكبة معها. حرام. انفتحت. إيه بس هلا بتطبها، لا تخافوا عليها. أنا شاطر بالكبة. حطها بأرض أمي. يلا. أنا ثلاثة. ما في. إما حتى ما كان عندي سخن، ماني فاضي. عنده سخن. لك تريكي يا ابو مهند، مو شغلتك هالشغله يا حبيبي يا عمري. فوق ما عم ساعدك، خلص بطلت ساعدك، ما عاد بدي. روح لي لبرا، روح روح، الله يكون بعونك، روح. ما عاد بدي ساعدك، كنت بدي ساعدك انا اسوي لك كبه. حتجنني انت، حتجلطني، رح تجلطني. بس كونوا طولي بالك، نحن اولادك. نحن بدنا نسوي كبه، ليه اولادك؟ ليه اولادك؟ نحن اولادك، طولي بالك، رح تجننوني انت وابوكم. واحد على مهل بيشتغل، على مهل هيك، ها على مهل. ليك سويت لك إياها، ما اخذتيها. لا شوفي امي، هيك سويت لك اياها، شوفي. شاطر. انا وين اللحمة؟ لك هلا اتركها، انت وين كباتك انت؟ مشان متابعينا يحبونا نكون بدقة. يلا هلا هلا. تحياتي لهم وشكرا كثير لهم. يا أمه، شكرا كل واحد بيتابعني. عم بتعبني. بدنا نسوي هدول هيك وهيك. عم نطبخ كبة. عم نطبخ كبة هيك. يلا قول صلى الله. يعني يا محمد صلى الله. شو خلينا نسوي. شوف يا سيد، الواحد بيسوي هيك يا ماما، هيك هيك بدك تعمل الكبة هيك، ها شايف؟ انت عملتها. لا مو صعبة، انت عم تاكلي اللحمات ماما. ما ماكل كبة. لا بلا عم تاكلي اللحمات ماما. ماكل كبيرة. ما ماكلك اياهم، لا باخذ كبيرة. انت كلك لوحدك. ده ضغط اليوم. ايه ابني شو عادي عادي. عمار عمار. ايه همام هام. ايه دقليها يشتغل ماما خليني دقليها. صغيرة كتير. لا لا انا بدي ساعدك فيهم مشان خلص طب اترك من ايدك، انا بساوي. خليني ساعدك. انا بشتغل صف لحالي. لك اياهم. الله يرضى عليك. بس وحدة، بس خلص وحدة. اترك بقى. بس وحدة، بس خلاص ابو طنط ابو كرش. خلص شو ابو كرش ما يا خلصنا الكبة. لك هاي الكبة اللي قلتي عليها انت؟ شو بدك؟ شو بدي اكل؟ شو بدك؟ كبة. روح لبرا روح. حبيبي الله يرضى عليك، انا بحبك. يا روح. بموت فيكي. خلص هدول بدي كبة. خلص خذه. اخذه؟ خذه. يا الله شو قلبها طيب وما في منه حنين. فجعان ما بايده. حبيباتي شايفة اخذت انا الاكلات اللي بدي اياهم، هلا ببلش اكل منهم. اكل. لا تعالي تعالي. روح روح. طبخنا الكبة، والكبة طبخناها، ساوينا الكبة. يلا حبيباتي تفضلوا تفضلوا لعنا. كبك. هتقولوا لي أكلة فخمة، كبة بلبنية وكبة مقلية وشوربة عدس، أكلة شامية تقبشوني. لا تقولوا لي ظريفة الكبة شلون؟ كل يا حبابي. هلا هي حبيباتي يا حبايبي، هي شغل ام مهند، بدي اكل. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضلوا تفضلوا بالهنا والشفاء. بسم الله. بسم الله يا حبابي. تفضلوا حبايبي. يم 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 يم.